السلام عليكم التلاميذ الاعزاء، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في اتم الصحه والعافيه. مرحبا بكم ان شاء الله في هذا لا فيديو هذا اللي غنحاولوا ما امكن اننا ان شاء الله غنكملوا فيه جينيراليتي سور لي فونكسيون، وغنحاولوا ما امكن اننا غنخدموا الاساسيات اللي عندنا بالنسبه ليتود دي فونكسيون. متفقين ياك؟ يلا ركزوا معايا مزيان، هاد الحصه هذه حصه استثنائيه. متفقين؟ علاش؟ حيت غادي نكملوا ان شاء الله جينيراليتي سور لي فونكسيون، ولكن في نفس الوقت غندخلوا ان شاء الله ليتود دي فونكسيون. متفقين؟ وغتبقى لنا ان شاء الله حصه اولا جوج ديال الحصص غنتكونسونطرو ان شاء الله مع سلسله التباين. متفقين؟ ندخلوا ان شاء الله الحصه ديالنا. المهم شباب، ملي كنهضروا على جينيراليتي سور لي فونكسيون كنا ديجا هضرنا اول حاجه على لي تيب دي فونكسيون. قلنا عندنا اش فونكسيون بولينوم ما فيهاش غاسين وما فيهاش دينوميناتور، ياك؟ حدوديه، داله حدوديه، ياك؟ فونكسيون راسيونيل اللي هي نيميراتور سور دينوميناتور، وفونكسيون ايراسيونيل كونتيان راسين، وفونكسيون تريغونومتريك اللي فيها الكوسينوس ولا السينوس ولا الطونجونت. صافي. كنا هضرنا كذلك على كيفيه تحديد دي دو اف، ياك؟ شنو هي دي دو اف؟ هي انسومبل دو ديفينيسيون، مجموعه التعريف. ملي كنهضروا على فونكسيون بولينوم قلنا دو دي اف ديالها هي ار، وملي كنهضروا على فونكسيون راسيونيل بسط مقام الدينوميناتور ديفيرون اج زيرو، وملي كنهضروا على فونكسيون ايراسيونيل سا في دير كونتيان راسين وصل راسين سيبيريور و ايغال زيرو، ياك؟ ولكن ملي كنهضروا على الراسين فين في المقام خاصو يكون ستريكتومون سيبيريور، ستريكتومون من زيرو. متفقين؟ مزيان. اليوم ان شاء الله غنهضروا على لا مونوتون. كنهضروا على لا مونوتوني. Ça veut dire quoi la monotonie؟ La monotonie هي الرتابة. لا مونوتوني هي الرتابة. ملي كنقول لك étudier la monotonie ça veut dire ادرس الرتابة. صافي. دابا لا مونوتوني الرتابة بصفة عامة كاين عندنا جوج الحالات اللي تقدر تواجد عليها اي فونكسيون كيف ما بغات تكون. سوا غتكون عندنا كرواسونت اولا ديكرواسونت، سوا غتكون عندنا الداله تزايديه اولا تناقصيه. ملي كنهضروا الشباب على لا مونوتوني كنهضروا على جوج الانواع اللي هما سوا كرواسونت اولا ديكرواسونت، ولكن كاين عندنا بعض الدوال اللي كيكونوا كرواسونت سور الانترفال كذا، ياك؟ وفي واحد الانترفال واحد اخر كيكونوا اش ديكرواسونت، يعني ما كيكونوش ستريكتومون مونوتون، ما كيكونوش داله رتيبه. ملي كنقول لك مونوتون هي رتيبه، فونكسيون مونوتون صافي دير داله رتيبه. شنو هي داله رتيبه؟ هي سوا غتكون كرواسونت او بيان ديكرواسونت. متفقين؟ مزيان. اذا دابا شباب ملي كنهضروا على لا مونوتوني كنهضروا على الرتابه. دابا البعض منكم غيتسائل، استاذ هاد لا مونوتوني اللي هي الرتابه كيفاش كنحدوها وكيفاش كنعرفوا بان الفونكسيون مونوتون يعني كرواسونت اولا ديكرواسونت؟ ركزوا معايا مزيان. ملي كنبغيو ندرسوا الشباب لا مونوتوني، ملي كنبغيو ندرسوا الرتابه كيخصنا نحدوا لو سين ديال واحد لو تو دو فارياسيون. خاصنا نحدوا لو سين ديال واحد لو تو دو فارياسيون. لو تو دو فارياسيون شنو هو لو تو دو فارياسيون؟ هو معدل التغيرات. دابا ملي كنقول لك فارياسيون هي تغيرات، شي حاجه فاري هي متغير. متفقين ياك؟ مزيان. اذا هنا كنهضروا الشباب لو تو دو فارياسيون صافي دير معدل اش التغيرات. دابا هنا سوا غنقولوا لو تو دو فارياسيون ou bien le taux d'accroissement. Ça veut dire le taux de variation ou bien le taux d'accroissement. C'est bien? C'est bon. Et donc, concernant le taux de variation, en général, كنحسبوا بهذه الفورميل هذه. هاي كنمزولي بهذا الرمز T de F. Soit T de F ou la T de G ou la T de H ou la T de E على حسب الفونكسيون ديالنا. دابا هنا ملي كنكتب T de F
ça veut dire أنا intéressé le taux de variation de la fonction f. فهمتي؟ mais إلا كنت أنا intéressé le taux de variation ديال واحد الفونكسيون اللي هي g فأوتوماتيكمون غنحط هنا اش تي دو جي. سي بون؟ مزيان. إذا تي دو اف إيكال هما عطاوها لينا، قال لك اسيدي هاد تي دو اف تتساوي لنا اف بي موان اف ا سور بي موان ا. متفقين؟ قلنا ملي كنهضرو على لا مونوتوني الرتابه كنهضرو اول حاجه على لو سين ديال لو تو دو فارياسيون اللي هو معدل التغيرات. لو تو دو فارياسيون اون جينيرال s'écrit sous la forme fb moins f de a sur b moins a. اوكي مزيان. دابا عطاونا هما ثلاثه ديال الحالات، ثلاثه. دابا الا كانت عندنا طو دو فارياسيون اللي هي تي دو اف fb moins fa sur b moins a، par exemple كانت عندنا supérieur ou égal 0. حسبت هاد لو طو دو فارياسيون ولقيتو بانه بوزيتيف ماشي ستريكتومون مي او ايغال، ياك؟ ستريكتومون راه غنقول واحد المعلومه، ياك؟ غير ركزوا معايا. دابا الا كانت لو تو دو فارياسيون اللي هي اف بي موان اف ا سور بي موان ا بوزيتيف او ايغال 0، راه هنا signifie que la fonction f est croissante double S est croissante غتكون croissante يعني تزايدية. ولكن إلا عطيتكم هنا supérieur strictement فأوتوماتيكمون غنقول ليه on déduire que f est strictement croissante. شنو هي croissante؟ هي تزايدية. دابا هنا نستنتج أن الدالة f كيف عاملة عبارة عن دالة تزايدية croissante تزايدية. هنا إلا خليتها ويغال غنقول اف اي كرواسونت وغنسكت. مي إلا كانت ستريكتومون هنا كانت عندنا ستريكتومون اش غنقول هنا اف اي ستريكتومون كرواسونت. متفقين؟ مزيان. دابا في حالة إلا حسبت هاد لو تو دو فارياسيون اف بي اللي هي اف بي موان اف ا سور بي موان ا، ياك؟ وعطاتنا باغ اكزومبل عطاتنا اون فالور نيجاتيف، فautomatiquement on déduire que la fonction f est malade décroissante. On a double S, décroissante, double S A N T E. Ça oui, c'est bon? Bien. Il a quand même le taux de variation positive, on déduire que la fonction croissante, mais il a quand même négative, on déduire que la fonction qui est décroissante. Il a quand même positive croissante ou la quand même négative décroissante. هاد المعلومات هادو ما بقاوش نهضروا عليهم. il a quand même positive croissante ou il a quand même négative décroissante. ولكن يا شباب ركزوا معايا مزيان. دابا علاش إلا كانت لو تو دو فارياسيون بوزيتيف غتكون كرواسونت وإلا كانت لو تو دو فارياسيون نيجاتيف غتكون ديكرواسونت؟ خليوني نشرح لكم هذه المعلومه ونرجعوا ياك ونعطيكم اكزومبل ونشرح لكم كيفاش كنخدموا بهاد اللوطو هذا. يلا ركزوا معايا. دابا مثلا الشباب الا عطيتكم مثلا واحد الغوبير على هاد الشكل مثلا، ياك؟ وعطيتك واحد الفونكسيون مثلا وازار نشأنها باغ اكزومبل بحال هكا مثلا. دابا هاد الفونكسيون هاد الفونكسيون واش كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ كرواسونت، ها هي طلعت كرواسونت. ولكن الشباب ركزوا، راه هنا ما كنهضرش على لو سين ديال لا فونكسيون ديالنا. راه هاد الفونكسيون ديالنا فين كاينه؟ واش كاينه فوق من محور الافاصيل ولا تحت؟ كاينه فوق من محور الافاصيل. دونك هاد لا فونكسيون بوزيتيف، لا فونكسيون بوزيتيف. علاش؟ حيت elle situe اش او، واش او دوسو او بيان او دوسي؟ او دوسي حيت كاينه الفوق ماشي او دوسو.
كاين الفور au-dessus par rapport l'axe des abscisses. فautomatiquement غتكون هاد la fonction strictement positive. La fonction. ولكن بغينا دابا لو تو دو فارياسيون. غنشرح لكم علاش الا كانت لو تو دو فارياسيون بوزيتيف كنقولوا لا فونكسيون كرواسونت، وعلاش الا كانت لو تو دو فارياسيون نيجاتيف كنقولوا ديكرواسونت. انا غنشرح لكم، ركزوا معايا. دابا مثلا الا خديت مثلا خديت هاد البوان هادي باغ اكزومبل عندها 1 وعندها انا باغ اكزومبل 2. هذا قيم من عندي وخديت مثلا هاد البوان هادي مثلا لابسيس ديالها 2 باغ اكزومبل، وهنا مثلا 6. دابا غنسولكم سؤال، من 1 ل 2 واش زدنا ولا نقصنا؟ زدنا. من 2 ل 6 زدنا ولا نقصنا؟ زدنا. دونك اوتوماتيكمون هاد الفونكسيون غتكون كرواسونت. علاش؟ حيت كل ما زدت اكس تتزاد لنا ايكغاك. ولكن خليوني نشرحها لكم بهاد لوطو هادي. يلا ركزوا معايا. دابا الا بغينا نحسبوا هاد لوطو ديال هاد الفونكسيون غنكتبوا تي دو اف ايكال مثلا غناخدو مثلا 1 و 2. غناخدو 1 و 2. الا خدينا باغ اكزومبل 1 و 2 فلاحظوا معايا هنا عندنا اف دو 2 ياك موان اف دو 1 باغ اكزومبل sur 2 moins 1 ايكال شحال عندنا اف دو 2؟ شحال عندنا ليماج ديال 2؟ 6. دونك غنرامبلاسي اف دو 2 ب 6 موان شحال عندنا اف دو 1؟ ça fait 2 sur h 2 moins 1. 6 moins 2 ça fait 4. 2 moins 1 ça fait 1. 4 sur 1 égale à 4. Donc 4 positif ou bien négatif? Évidemment positif. Donc هذاك الشيء علاش الفونكسيون ديالنا كيف عامله كرواسونت، حيت لو تو دو فارياسيون كيف عامل بوزيتيف. نعطيكم مثال ديال ديكرواسونت، يلا ركزوا معايا. دابا الا عطيتك مثلا روبير على هذا الشكل هذا ياك، وعطيتك مثلا كونستركسيون على هذا الشكل، كونستركسيون مثلا على هذا الشكل. خدينا باغ اكزومبل هاد البوان لابسيس ديالها 1، لوردوني ديالها باغ اكزومبل 6، وخدينا هاد البوان لابسيس ديالها مثلا 5 و لوردوني ديالها باغ اكزومبل 1. دونك هنا كونسيرنو لو تو دو فارياسيون بالنسبه لهاد الفونكسيون هادي، مثلا الا كانت هاد الفونكسيون باغ اكزومبل سميتها لا كورب ديالها سميتو سي دو جي، هنا مثلا عندنا سي دو اف، لا كورب ديالها سي دو جي، فا ايفيدامون غنحط انا اش تي دو جي. ها هي تي دو جي ايكال شنو هما لي زابسيس اللي غنخدم عليهم؟ 1 و 5. اختاروا اللي بغيتو، اختاروا 1 ولا 5 اللي بغيتي باش ما بغيتي تبدا. انا مثلا غنبدا من 5 مثلا. اش غنقول اف دو 5 موان اف دو 1 سور، حطيت انا اف دو 5 هي اللي ولا سبقت، دونك المقام خاصو يكون 5 موان 1 ايكال. يلا شحال عندنا اف دو 5؟ 1. وشحال عندنا اف دو 1؟ 6. دونك شحال غيكون عندنا نيميراتور ديالنا هو اش؟ شحال ليماج ديال 5؟ هي 1، ها هي 1 موان شحال ليماج ديال 1؟ ليماج ديال 1 بعد ما كنديرو البروجيكسيون 6 sur 5 moins 1 اللي هي 4. دونك 1 moins 6 شحال؟ موان 5. و موان 5 sur 4 بوزيتيف ou bien négatif؟ نيجاتيف. هذاك الشيء علاش كنقولوا بان هاد الفونكسيون كيف عامله ديكرواسونت. فهمتوا الشباب؟ المهم الشباب بعد ما دابا تعرفتوا على هاد الاساسيات ياك كونسيرنو لو تو دو فارياسيون، قلنا شنو هي الاهميه ديال لو تو دو فارياسيون اللي هو معدل التغيرات، وهو اش؟ شنو الاهميه؟ هي الا بغينا ندرسوا اش لا مونوتوني. ملي كيقول لك اتيدوي لا مونوتوني سافو دير ادرس الرتابه، يعني حدد لنا اش لو سين ديال من ديال لو تو دو فارياسيون. Est-ce que le taux de variation positif ou bien négatif? Si le taux de variation positif, on déduit que la fonction qui est la croissance.
si le taux de variation est négatif, on déduit que la fonction décroissante. Et donc, il a besoin de la fonction croissante ou bien décroissante, évidemment, on va sur H le taux de variation. On va le signe de H le taux de variation. C'est bon? Bien. Attends, l'exemple. Par exemple, f de x égale à 2x plus 1. La question étudie la monotonie de la fonction. Et donc, d'abord, أول مسألة غنمشي لها. هل الفونكسيون ديالنا كيف عامله polynôme ou bien rationnel ou bien irrationnel? Évidemment polynôme. Pourquoi? Parce que ما فيهاش racine ou ما فيهاش dénominateur. ياك والexpression ديالها se forme h polynôme. هذه polynôme هذه. Donc évidemment la fonction ديالنا est une fonction كيف عامله polynôme. Donc puisque la fonction ديالنا est une fonction polynôme, évidemment d de f égale à r. ما عندناش condition. d de f égale à r. إذا أول مسألة كنبدا بها الشباب هي كنكتب لي دي دو اف ديال هاي دي دو اف égale à h r. Pourquoi? Parce que la fonction est une fonction polynôme. مزيان مزيان. دابا نرجعوا لا كيسيون ديالنا. لا كيسيون ديالنا étudie la monotonie ودروس الرتابة. étudie la monotonie ودروس الرتابة. إذا دابا حنا الشباب بغينا ندرسوا الرتابة ديال هاد الفونكسيون. إذا concernant la monotonie قلنا خاصنا نحددو اش لو تو دو فارياسيون ها هو تي دو اف ايكال. ركزوا معايا الشباب. تو دو فارياسيون ايكال اف بي موان اف ا سور بي موان ا. البعض منكم غيتسالوا استاذ الله يخليك استاذ واش ديما كنحطو ا وديما كنحطو بي؟ حط سي حط دي حط اكس حط ايكغيك ما كاينش مشكل عادي اللي بغيت تحط حط ما كاينش مشكل. صافي انا بغيت نخدم ب او بي ما كاينش مشكل بغيت انت تخدم باكس و واي خدم بها ما كاينش مشكل نخدمو ب او بي. يلا لاحظوا معايا تي دو اف ايكال اف بي موان اف ا سور بي موان ا. لا كيسيون شحال تساوي لنا اف دو اكس 2 اكس بلس 1 الا قلت لك اف دو واي 2 واي بلس 1 اف دو او 2 fois E plus 1. F de 6, 2 fois 6 plus 1. F de 10, 2 fois 10 plus 1. F de B plus 1. Ah, hier égale à H de B plus 1. Moins F de A. De A plus 1. Ah, facteur de A plus 1. De A plus 1. Sur B moins A. Égale. Donc, simplification de B plus 1 moins. هنا عندنا واحد الموان غنشر بها غتولي عندنا 2A moins 1 sur B moins A. ياك élimination de 1 avec 1. Donc, شحال غتبقى لينا الشباب؟ غتبقى لينا 2B moins 2A sur B moins A. On peut factoriser par 2 le numérateur. Donc, si on factorisait par 2 le numérateur, donc le numérateur devient 2 facteur B moins A sur B moins A. Élimination de B moins A avec B moins A. Donc, le taux de variation finalement égale à H2. Est-ce que 2 positif ou bien négatif? Évidemment positif. Donc on déduit que la fonction ديالنا كيف عامله croissance. إذا اش غنقول لنا؟ غنقول لي puisque le taux de variation égale à 2 ou 2 à positif, donc on déduit que la fonction f est كيف عامله est croissance. C'est bon؟ مزيان ياك؟ مزيان. إذا غنمشيو دابا للنقطة الموالية. إذا شباب بعد ما تعرفنا على كيفية تحديد لا مونوطوني ديال لا فونكسيون ديالنا ياك؟ وربطنا هاد لا مونوطوني ربطناها باش بلو تو دو فارياسيون. وقلنا le taux de variation T de F ou bien le taux d'accroissement FB moins FA sur B moins A.
شنو هو الاهميه ديال هاد لو تو دو فارياسيون؟ هي الا بغينا نعرفوا الفونكسيون ديالنا واش كرواسونت تزايديه او لا ديكرواسونت تناقصيه، يعني كنهضروا على لا مونوتوني، كنهضروا على الرتابه، ياك؟ خليونا نمشيو دابا لو طابلو دو فارياسيون. اذا كونسيرنون لو طابلو دو فارياسيون، شنو هو هاد لو طابلو دو فارياسيون؟ جدول التغيرات كنحطو فيه، اش كنحطو فيه؟ كنحطو فيه هذيك لا مونوتوني، كنجسدوها، ولكن شيء طبيعي دابخي اش لو تو دو فارياسيون. نعطيكم اكزومبل باش تفهم، ركزوا معايا مزيان، نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. علاش؟ باش ملي غنرجعوا لهاد لو طابلو غتكونوا فاهمينه. الا ركزوا معايا الشباب، هادشي راه غنحتاجو ان شاء الله في السيزيام. دابا باغ اكزومبل كانت عندنا quel que soit x appartient à l'intervalle moins l'infini 2 implique que le taux de variation, par exemple, négatif, ou égal, quel que soit x appartenant à l'intervalle 2 plus l'infini, implique que, par exemple, le taux de variation positif. ركزوا معايا مزيان الشباب. دابا هنا 2 خليتها فيرمي وعطيتك هنا او ايكال. باغ اكزومبل الا عطيتك مثلا هنا اوفير، نقدر هنا نعطيك اش ستريكتوم، ياك؟ مزيان، وهادشي غنرجع ليه، انا غنرجع ليه. وهنا عطيتك دو مال فيرمي، ياك؟ وهنا عندنا او ايكال. نقدر نعطيك هنا اوفير وتكون هنا اش ستريكتوم، نقدر، وغنرجع لهادشي، غنرجع ليه. دابا اش بغيت نقصد بان هاد لو تو دو فارياسيون باغ اكزومبل انا عطيتها لك بانها نيجاتيف سور لانترفال موان لانفيني 2 اوفير، وبغيتها تكون بوزيتيف سور لانترفال 2 بلس لانفيني اوفير. علاش؟ حيت هاد لو تو دو فارياسيون سانول فين في 2. مال هاد لو تو دو فارياسيون سانول فين في 2. اوكي مزيان. اذا في هاد الحاله كي غيكون عندنا لو طابلو دو فارياسيون، كي غيكون عندنا، ركزوا معايا مزيان، غيكون على هاد الشكل اكس من موان لانفيني بلس لانفيني، ياك؟ 2 باغ اكزومبل هي هادي، ياك؟ وعطيتك هنا لو تو دو فارياسيون سانول فين في 2. هذا غير اكزومبل انا عطيتو لكم، غنرجعوا ليه. باغ اكزومبل لو تو دو فارياسيون سانول في 2 من moins l'infini de 2, le taux de variation négatif, et sur l'intervalle 2 plus l'infini, le taux de variation positif. ركزوا معايا مزيان. هنا اش كنحطو؟ soit كنحطو C de f, ça veut dire la courbe représentative de la fonction f, اولا كنحطو f de x. إلا حطيت soit كنحطو C de f, ça veut dire اش التمثيل المبياني ديال الداله ديالنا، ريبريزونطاسيون ماشي بارامتريك وانما ريبريزونطاسيون غرافيك، ياك؟ تمثيل مبياني ديال الداله ديالنا، ياك؟ اولا كنحطو اف دو اكس، ليكسبرسيون اف دو اكس. دابا هنا كيف عامل عندنا هاد لو تو دو فارياسيون سو لانترفال موان لانفيني 2 نيجاتيف، دونك اون ديدوير كو لا فونكسيون ديالنا كيف عامله ديكرواسونس. الشيء تسامى شباب هو اللي كيعطينا بان لا فونكسيون ديالنا كيف عامله ديكرواسون تناقصيه. اما سور لانترفال 2 بلس لانفيني كيف عامله عندنا لو تو دو فارياسيون بوزيتيف، صافي دير الفونكسيون ديالنا كيف عامله كرواسونس. الشيء السام الشباب كيقول لك بان الفونكسيون كيف عامله ديكرواسونس، وهذا السام هذا كيقول لك بان الفونكسيون كيف عامله كرواسونس. متفقين ياك؟ مزيان. اذا بعد ما تعرفنا على لو طابلو دو فارياسيون، ياك؟ وشنو هي الاهميه ديال هاد لو طابلو دو فارياسيون، خليونا نعطيكم مثال. ياك غناخذوا هاد ليكزومبل هذا. باغ اكزومبل عطيتك اف دو اكس ايكال اكس كاري موان 2 اكس. كونسيرنون كيسيون نيميرو 1 ديتيرميني دي دو اف اونسومبل دو ديفينيسيون، حدد مجموعه التعريف ديال الداله. كيسيون 2 كالكولي لو تو دو فارياسيون، حسب لينا هاد معدل التغيرات، ياك؟ طو دو فارياسيون او بيان قلنا اش طو داكرواسمون. Question 3, on déduire les variations. غنستنتجو التغيرات ديال الداله، ياك؟ Question 4, tracer le tableau de variation. ننشئ لينا جدول التغيرات. متفقين؟ مزيان. اذا كونسيرنون كيسيون نيميرو 1 عندنا هنا الفونكسيون ديالنا كيف عامله بولينوم
Donc, évidemment, D de F égale à H, R. Donc, H rengoulé, puisque la fonction F est une fonction qui fait la polynôme, donc évidemment D de F égale à H, R. Il y a moins l'infini plus l'infini. Après, bien. Et d'abord, une deuxième question numéro 2. Et donc, concernant question numéro 2, je vais calculer le taux de variation. Et donc, concernant le taux de variation, on a T de F égale FB moins F de A sur B moins A. Et donc, في المرقيت X remplacer B وفي المرقيت X remplacer B بA. يلا لاحظ معايا. إيكال يلا شحال عندنا F de B هي H هي B au carré moins de B moins facteur l'H F de A اللي هي H de A ou bien A au carré moins de A sur B moins A. متفقين ياك مزيان. إذا عندنا واحد السامبليفيكاسيون غتولي عندنا B au carré moins 2B moins هنا عندنا واحد الموان إلا دخلتها غتولي H moins A au carré plus 2A sur B moins A. إذا غنكمل هنا قلنا غنتلاحظ معايا قلنا لو تو دو فارياسيون إلا كان نيجاتيف on déduire que la fonction كيف عاملة décroissante وإلا كان بوزيتيف كيف عاملة croissante. مزيان غنكملو هنا. إذا تتساوي لنا هنا سامبليفيكاسيون كنلاحظ بأنه هنا عندي بي او كاري وعندنا اش موان ا او كاري غنجمعهم بوحدهم ها هي بي او كاري موان ا او كاري ياك موان 2 بي مع من مع بلس 2 ا سور اش بي موان ا راه ما درت والو حولت غير ا او كاري حولت عند بي او كاري. متفقين مزيان. لاحظوا معايا واش ما تلاحظوش بان هذه عباره عن اش عن ايدونسيتي ريماركابل عباره عن متطابقه هامه. اذا اش غتولي عندنا هنا هاد بي او كاري موان ا او كاري هي بي موان ا فاكتور لاش البي بلس ا موان هنا موان 2 بي بلس 2 ا اون بو فاكتوريزي بار موان 2 دونك موان 2 فاكتور اش تبقى لنا بي ياك بي موان ا سور بي موان ا. اش كنلاحظوا بان بي موان ا نقدروا نعملوا بها فاين في النيميراتور. دونك الا عملنا بي موان ا فاين في النيميراتور اش غتولي بي موان ا فاكتور اش غتبقى لنا هنا ا بلس بي اللي سبقتي بي ولا ا غادي وهنا اش غتبقى لنا موان 2 سور بي موان ا. élimination de b moins a avec b moins a شحال غتبقى لنا هنا فينالمون غتبقى لنا a plus b moins 2. هذه هي لو طو دو فارياسيون. ركزوا معايا مزيان الشباب. حددت لو طو دو فارياسيون ياك عطاني a plus b moins 2. ركزوا لا ديفيرونس ما بين المثال الاول وهذا المثال ان قبيله لو طو دو فارياسيون كان عطاني قيمه عطاني فالور ريال نومبر ريال مي هنا لاحظنا بانه عندنا a وعندنا b. اذا شنو هو الفرق بين المثال الاول والمثال الثاني؟ المثال الاول كنت عطيتكم بينوم حدوديه من الدرجه الاولى مي هذا المثال عطيتكم ترينوم حدوديه من الدرجه الثانيه. اذا عقل دائما ملي تكون عندنا ترينوم حدوديه من الدرجه الثانيه دائما لو طو دو فارياسيون كيكون على هذا الشكل في او في بي يعني في دي فاريابل. فهمت مزيان. ولكن السؤال مطروح كيفاش حنا غنعرفوا اش لي فارياسيون كيفاش غنستنتجوا لي فارياسيون. يلا ركزوا معايا مزيان بغيت دابا نستنتج لي فارياسيون. هنا هاد الاسئله دونهم عندكم ياك انا غنمسح هنا وغنكمل. اذا ها انت قلنا اول سؤال دي دو اف احنا حددناه علاش دي دو اف ايكال ار حيت لا فونكسيون ديالنا كيف عامله بولينوم. اما كونسيرنو لو تو دو فارياسيون قلنا لو تو دو فارياسيون عطانا ا بلس بي موان 2 ياك ركزوا مزيان
دابا بغينا 3 اون ديدوير لي فارياسيون غنستنتجوا اش التغيرات ديال الداله ومن بعد 4 غنطاسيو اش لو طابلو دو فارياسيون. انا غنكمل. المهم الشباب لقينا دي دو اف ديالنا هي ا بلس بي موان 2 ولقينا دي دو اف ديالنا هي اش هي ار. لا كيسيون كيفاش غنستنتجوا لي فارياسيون ديال لا فونكسيون ديالنا. ركزوا مزيان. اذا ملي غنبغيو نجاوبوا على هذا السؤال هذا اللي هو الاستنتاج ديال لي فارياسيون ياك، حيت في كيسيون 3 قال لك اون ديدوير لي فارياسيون ياك. مزيان ركزوا مزيان. عرفتي اش كندير انا في الوسائل ديالي؟ الا كانت هاد لوتو دو فارياسيون هي ا بلس بي زائد اولا ناقص شي عدد، خذ الوسخ ديالك في الوسخ ديالك خذ ناقص هاد العدد هاد العدد هاو ناقص 2 خذ ياك وضربوا في واحد الناقص وقسموا على جوج. خذ هاد العدد هذا ياك هاد العدد ياك هاد ضربوا في الناقص وقسموا على جوج تساوي شحال كتطرق 2 على 2 ايكال اش ا. اذا غندير سيباراسيون ياك او بيان غنخدم ديجونكسيون دي كا فصل اش الحالات او بيان كا بار كا، ولكن باش غنفرق بالعدد واحد. استاذ ما فهمتش انا نشرح لك. خذ هذا العدد هذا ياك وضربوا في الناقص وقسموه على جوج. هذا العدد عطانا اش واحد. اذا انا ملي عطاني واحد شوف معايا كا بار كا، شوف معايا ديجونكسيون دي كا فصل الحالات. هذا نوع من البراهين كا بار كا او بيان ديجونكسيون دي كا. لاحظ اش غنقول ليه الحاله الاولى هي هذه سي ا appartient l'intervalle 1 plus l'infini ياك implique que a supérieur ou égal 1. أستاذ علاش خديتي 1؟ حيت 1 هو القيمة اللي عطاني هنا. اش درنا؟ خدينا هذا العدد وضربتو في الناقص وقسمتو على جوج. انت ديما دير هذه المسألة هذه. فرقي؟ العدد اللي عطاك هو اللي غتفرق به لو مجال، هو اللي غنفرقو به هاد ار. غنقول الحالة الثانية سي، ماشي الحالة الثانية هذه نفس الحالة سي بي appartient à l'intervalle 1 plus l'infini implique que b supérieur ou égal h a. متفقين؟ مزيان. إذا دابا حنا خدمنا على الحالة الأولى اللي هي الانترفال 1 بلس لانفيني. إذا دابا اش غندير لا سوم ياك اون فا فيغ لا سوم. دونك إلا جمعتي هنا اش غتولي a بلس b supérieur ou égal 1 plus 1 صافي 2. إلا جبنا هاد 2 للطرف اش غتولي عندنا فينالمون؟ غتولي a plus b moins 2 supérieur ou égal 0. وهذه هي le taux de variation. إذا on déduire que le taux de variation positive sur l'intervalle 1 plus l'infini. أستاذ وفي 1 لاحظ معايا في 1 عوض a ب 1 وعوض b ب 1. 1 plus 1 صافي 2 2 moins 2 0. إذا لو تو دو فارياسيون سانول فين في 1. هذا هو العدد اللي كنت قلت لكم. متفقين؟ مزيان. إذا دابا غنمشي للحالة الثانية. هاي دونك هنا اش غنقول ليه on déduire que la fonction f malade est croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc c'est pas rien à cacher l'espace sur l'intervalle 1 plus l'infini. Ça va? Croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. دابا خدمت الحالة الأولى غنمشي دابا للحالة الثانية. هاي غنولي دابا سي يا الحالة الثانية غناخد الانترفال. قلنا دابا خدينا هنا الانترفال 1 بلس انفيني. دابا اش غناخدو؟ موان لانفيني 1. هاي سي ا appartient à l'intervalle moins l'infini 1. OC B si B appartient à l'intervalle moins l'infini 1 implique que A كيف عاملة A بالمقارنة مع inférieur. هاي inférieur ou égal 1. كيف عاملة عندنا B inférieur ou égal 1. Donc on va faire la somme. يلا جمع. ملي غنجمع اش تولي A plus B inférieur ou égal 1 plus 1 ça fait 2. وإلا حولنا 2 للطرف اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا A plus 2
je m'excuse, A plus B moins 2 inférieur ou égal à 0. وهذه هي le taux de variation. إذا شباب, le taux de variation positif ou bien négatif? Négatif. Sur l'intervalle h moins l'infini 1. Donc on déduit que la fonction qui fait là décroissante. Sur l'intervalle moins l'infini 1. أنا أكتبها. غنقول ليه on déduire que la fonction f est décroissante sur l'intervalle. Sur l'intervalle, quel intervalle? Moins l'infini 1. T'appelles? مزيان. إذن le taux de variation positive sur l'intervalle 1 plus l'infini, ça veut dire f croissante. Le taux de variation négative sur l'intervalle moins l'infini 1, ça veut dire f décroissante. Donc, d'abord, on me la question numéro 4. Concernant question numéro 4, je vais tracer H, le tableau de variation. Donc, qui va être le tableau de variation? On va être là, كناخدو x ياك هنا كناخدو دي دو اف ديالنا اللي هي موان لانفيني بلس لانفيني. هنا غناخدو لو تو دو فارياسيون تي دو اف، علاش حيت حنا خدامين على لا فونكسيون ديالنا اف ياك، وهنا كنكتبو اف دو اكس او بيان سي دو اف. سي بون. لا فونكسيون ديالنا كيف عامله؟ عندنا هاد لو تو ديالها مره نيجاتيف ومره بوزيتيف، مي سالي ولا باين. ف 1 إلا عقلتو حيت 1 بلس 1 صافي 2 و 2 موان 2 0. إذا هنا غناخدو 2 وغنحطو هنا انعدام. يلا من موان لانفيني ل 2 1 كينعدم في 1 ياك، من موان لانفيني ل 1 من موان لانفيني ل 1 من موان لانفيني ل 1. لا فونكسيون ديالنا كيف عامله؟ ديكرواسونت. هاي لو تو كيف عامل؟ لو تو نيجاتيف ياك، لا فونكسيون كيف عامله؟ ديكرواسونت. و sur l'intervalle 1 plus l'infini كيف عامل عندنا لو تو؟ ها هو من 1 plus l'infini كيف عامل عندنا لو تو بوزيتيف، ولا فونكسيون ديالنا كيف عامله؟ كرواسونس. متفقين؟ كاين شي مشكل؟ هادي مفهوم؟ اذا اشنو شفنا في هاد الحصه ديالنا بصفه عامه؟ هضرنا على لا مونوتوني، على الرتابه. ملي كنبغيو ندرسو لا مونوتوني ايفيدامون كنحدو اش؟ لو تو دو فارياسيون. Le taux de variation هو T de F اللي هو FB moins FA sur B moins A. Et là, quand le taux de variation positif, on déduire que la fonction croissante. Ou là, quand négatif, on déduire que la fonction décroissante. فاهمين؟ هادي. إذا في الحصة الماجية إن شاء الله غنحاولوا ما أمكن أننا نديروا مراجعة لهاد لو تو دو فارياسيون وكيفاش كندرسوا هاد لا مونوتوني ياك، وغنربطها لكم بلي فونكسيون ايزويال ياك، لي فونكسيون ايزويال اللي غننشئوا ياك، وغنربطها لكم ان شاء الله حتى بالكونستركسيون. وغنكون كملت معكم جوج ديال الدروس اللي هما اش؟ جينيراليتي سور لي فونكسيون و ليتود دي فونكسيون. متفقين؟ اهلا.